بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بڑی خوبصورت دعا ہے روزی رزق کے لیے اگر یہ پڑھی جائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم۔ اللہم انی اسألک بمعاقد العز من عرشک ومنتہى الرحمت من کتابک وباسمک الأعظم وجدک وکلماتک التامۃ واشراق نور وجہک ان تصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وان ترزقنا یا واسع المغفرة اللهم يا رزاق المقلين يا راحم المساكين ويا خير الناصرين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معدوما فأوجده وإن كان محوا فأثبته وإن كان بطيا فعجله وإن كان بعيدا فقربه وإن كان يسيرا فكثره وإن كان عسيرا فسهله وانقله إلي ولا تنقلني إليه حيث كان برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔